السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. راح اسوي كرات البطاطا بالاجبان او كرات الاجبان بالبطاطا اللي تسمونها. راح نستخدم عندي 2 بطاط مسلوق، عندي 4 قواطي جبن شيدر هذا القواطي، وعندي ملعقتين طحين، عندي جبن موزاريلا بعد، وجبنة قشقوان إذا موجودة، مو موجودة بس جبن موزاريلا عندكم، والجبن الشيدر، وعندي ملعقة بهار تركي. راح أخلطهم وأحشيهم في اللي هو زيتون أخضر وهلبينو، إذا ما عندك مو لازم، أنا ما عندي ما راح أحط هلبينو معاهم. راح أحطهم بالخلاط، هذه عندي الخلاط، أنقلهم وأطحنهم كلهم مع بعض. الحين حطيتهم، بحط معاهم شوية ملح، وبحط إذا يابسة أحط كريمة شوية. هنشوف لما تشكل عجينة عندي. إذا شفته يابس أحط كريمة. يتحرك، يخلط لأنها عجانة، نفس العجانة بالضبط. صارت مثل العجينة. الحين أكورها وأحط من داخلها زيتون أخضر وبس، وأسويها كور وأقليها. الحين هذه العجينة نكورها، اي يلا نحفرها ونحط فيها الزيت، نحط فيها الزيتونة، نمسكها نكورها ونحطها، ندربحها بالبقسمات، بعدين عاد ندهم البقسمات. إذا ما مسكت وايد مو لازم تمسك، عادي، بس كنت شوية يعني تعطيها خشونة كذي شوية، عرفتوا؟